السلام عليكم طلاب كتاب الآبير مستوى الأول اليوم عنا قاعدة مهمة جدا وهي من حتى إلى أصدقائي بهذه القاعدة منجيب الاسم ومنحط الضن والدن يعني هي اللي كانت من وإذا كان الاسم منتهي بالفستك تشهب منحط الطن والتان وعنا اكدار حتى إلى يعني هي الضن شوفوا الضن بالأسود دن كتبتة بالأزرق شان ما تنسو من وإذا كان ايضا بالفصل شهاب فالمن بصير طن وتن والأ كدر حتى الى هون شندي لنقرا اولا لنقرا ونشوف وين في اسم وين اجت القاعده صباح اوندان صباح اوندان فشوفوا الاون حط اللدان صباح اوندان 11 أم 11 بير أم بير بوجوا كدر كتب هاني ديم. الجملة معناتها إنه أنا الصبح من الساعة عشرة من الساعة العاشرة حتى الواحد الأحد عشر والنصف يعني اون بير بوتشوك هلا إذا انتبهتوا هون البوتشوك نحن تعلمناها بالدرس الماضي إنه هي نصف الصبح اون عشرة اون دان من الساعة عشرة الاون والبير صارت 11 اون بير والبوتشوك صارت نص فإذا من الساعة 11 ونص من الصبح من الساعة 10 حتى الساعة 11 أنا بال وين؟ بالمكتبة يعني الأون بير بوتشوك هي بالعادة أون 10 أون بير 11 والبوتشوك هي نصف ولكن هون رح يجي ا كدار وهون رح يجي دان الأون شو بيجيها؟ بيجيها دان فبنضع شو أون دان فصارت من الساعة عشرة 11.5 إذا حطينا هون حطينا هون 11.5 كدر بصير غلط فليش؟ لأن الك بتقلب غي فمنقول 11.5 كدر فإذا صباح 10 نلفزه معي صباح 10 11.5 كدر كتبهاني ديم أنا صباح من الساعة عشرة لساعة داعش موجود وين؟ بالمكتبة. بالمكتب صباحتان الصبح يعني صباح صباحتان شوفوا اجى الصباح منتهي بالفستق فشو حطينا قلنا بيجي طن وتان هون فالصباح منتهي بالا تمام لانه منتهي بالا بنحط من طن هون صباحتان اليوم قال صباحتان من الصباح اكشام مساء اقدر حتى الى المساء اقول دايدم كنت في المدرسه اليوم كنت في المدرسه من الصباح صباحتان من الصباح أكشم كدر حتى حتى الكدر حتى والآ إلى أكشام المساء فإذا لنكتبه هون شوفوا الصباح هون فما بنصير نحط دن لنحط شو النطن والأكشم شو بنحط لها آ وكدر شو قالنا هون هذا الحرف الصوتي إذا منتهي قبله بصوتي فنحط بس هون أكدر وأكدر طبعا بصير أكدر وأكدر لنكتب الصباح حطينا لطن طن والاكشام شو حطينا لا ا كدار حتى الى فاذا جمعناهم مع بعض هيك لازم نكتبهم طبعا هيك عم بفصلهم عشان اللي بيجوا صعبات يعني هي قاعده مهمه جدا من حتى الى وتاتي بعد الاسماء اذا انتبهتوا اصدقائي اسم الصبح اسم والاكشام اسم فما بتصير للفعل هاي من حتى الى لا ننسى شمدي أيضا في عنا هون أوجاكتان شباتا كدار أوكول تاتيل عيدوا معي أوجاكتان شباتا كدار أوكول تاتيل قال المدرسة عطلة من شهر الأول حتى الشهر الثاني يعني أوجاك كانون الثاني وشباط فإذا أوجاك شوفو الأوجاك شهر أوجاك بشو بنتهي بالكي شوفو أوجاك فشو بنحط الله تان هون فشو بنكتب وجاك تان وشباط ايضا شباط شو منتهي شباط شهر شباط بالتاء ففي حرف الفستق شهاب فبنحط شباط ا ك دار حتى شو حتى شهر شباط فاذا نجمعهم مع بعضهم من كانون الثاني حتى شباط شهر شباط المدارس معطله يعني شندي شوفوا الساعات أيضا هون بتيجي للساعات ساعات <hesitation> أونيكي طبعا انتو هون بدكم تكتبوا ما فيكم تحسبوها هي بوتشك أصدقائي كان في عنا بوتشك فانت هون بدك تحسبها بدك تحسبها هون حسب الرقم وليس حسب كلمة النصف ان هي البوتشك فاذا بدها تصير هون اوتوز اوتوز يعني بوتشك ما بصير هون نكتبها بوتشك تان ما بتزبط بالكتابة باللفظ فيكم تقولوا مثلا ساعات اونيكي اوتوزدان يعني اونيكي بوتشوكتان لفظا بتزبط هون بس بالكتابة بدك تكتبها حصرا هيك ساعات اونيكي اوتوزدان اومبيش اوتوزا يعني ايتش بوتشوها كادار اذا بدنا نكتب البوتشوك بس قلنا بالكتابة بنكتب هيك كادار توب لانتوار يوجد اجتماع من الساعة الثانية عشر والنصف حتى الثالثة الثالثة والنصف هون فاذا اصدقائي الاون اكي شوفوا لنكتبها بالكتابه للاون اكي شوفوا الـ 12 تنكتب كتابة اون اكي بعدين في عنا هون شو؟ أطوز فلانه كتب بالرقم هون فانت القصد هون صحيح مكتوب بالرقم انت بدك تمشي على شو؟ اذا جبت لك فراغ بالامتحان هون شو لازم تكتب؟ اوتوز مثل ما مكتوب هون ضان يعني بدك تبني بدك تمشي بناء على اللفظ هاد الاطوز وليس على البوتشوك وأيضا هون شوفوا نفس الشيء فإذا هكذا أصدقائي أون كي أوتوز بتحط فاصلة من فوق أيضا ما بصير تكتبهم مع بعض شوفوا هون أيضا في حتى إلى الساعة ثلاثة ونص يعني في اجتماع من الساعة عشر ونص حتى الساعة ثلاثة ونص إيت أركاداشلار لنكمل لنجرب هون أشهدكي جملة لري أرنك تك أرنك لاردكي جيبي تمام ليالم قال لنكمل الجمل هنا كما في الأمثلة تعالوا لنشوف قال ساعة إيكي أورايا غيليورم هلا الساعة اثنين جاي أنا لهنيك يعني جاي أتيون إلى هناك في الساعة الثانية ساعة إيكي في اللغة التركية عندما تأتي الساعة بدون شيء نقول ماذا هنا نقول ساعة ايكيدا لأنه ما حط لك رقم إذا بصير في الساعة الثانية في اذا بيجي هون في يعني هاي حاطين صحيح هون ما حاطين دندن ولكن منقول هيك فلهيك الكتاب حطه هون لينفت الانتباه ساعات كي دورة يجي ساعة اتش تي لو كان كتب اتش شو بتقولوا هون ساعات اتش تي كان كتب هيك ساعات بيش تي كان كتب يعني فيك تقولها بكتب لك بيش بتحط لها تي انت 3 تي أون لو كان الساعة عشرة شو بنقول؟ صات أون أوريجال يورو ما بنقول بنقول أون دا في الساعة العاشرة حصرا أون دا اكي مال دا اسم بنت صباح سيكيز بوتشوك في الصباح الساعة الثامنة والنصف نقطة نقطة بدنا نكمل أكشام يدي الساعة مساء الساعة سبعة تشاللشيور تعمل. فإذا هون تعمل ملدا من الساعة الثامنة والنصف صباحا حتى إلى الساعة السابعة مساء شو لازم نكتب هون فكروا معي وضعنا هون بناء على البوتشك الفست اكتشاف فحطينا شو بوتشوك طن يعني شو صارت ملدا عم تشتغل من الساعة ثمانية ونص الصبح حطينا طن وهون حطينا حتى إلى الساعة سبعة ولكن كان الكتاب كاتب بين قوسين حرف الياء فإذا أتى صوتي مع صوتي ما بيلتقوا شو بنحط؟ بنحط حرف دمج اللي هو حرف وقاية يعني فشو صارت؟ يدية كدار تشالشور إذا ملدة تعمل من الساعة السابعة ونصف صباحا حتى الساعة السابعة مساء اتش كونفرنس مؤتمر يعني المؤتمر فزار تيسي يوم اثنين يوم الاثنين يوم التنين جمعة الجمعة دوام ديور فلازم نقول هون المؤتمر يستمر من يوم الاثنين حتى يوم الجمعة يعني مستمر مداوم من يوم الاثنين حتى يوم الجمعة شو بنكتب هون من حتى إلى شوفوا الجمعة هون أصدقائي منتهية بالآ لازم شو تسووا يلا اكتبوا ات كونفرنس بازارت السيدان جمعة يا كدار شوفوا حطينا حرف اليه هون Cuma'ya kadar devam ediyor. İstemir. 4. Sabah sabah 8 buçuk öğleden sonra 2 Türkçe öğreniyoruz. Sabah 8 buçuk. Kal ne teallemin lügat Türkiye. Ne sa'a samine nisf sabahan hatta sa'a مساء لازم او حتى الساعة الاثنين شو بنكتب هون البوتشوك شوفوا بنحط الله شو طن هيك ايت صباح سيكيز بوتشوك طن اولادان سورا اكيا كدار تركشة اولان يورس اولادان لحتى يعني بعد الظهر للساعة اثنين تتعلم اللغة التركية من الساعة ثمانية ونص الصباح حتى الساعة اثنين الساعة اثنين بعد الظهر هر اكشام تاكسيم سلطان احمد يوريورم يوريورم امشي لازم ما ننسى اذا ما قرينا للاخر ما لازم نجاوب كل يوم اذا هرقشن، في كل مساء امشي من, من تقسيم حتى السلطان احمد اسم زائد اسم تقسيم منطقه وسلطان احمد منطقه باسطنبول فشو منقول شوفوا تقسيم دان سلطان احمد كدار يوريوربو شوفوا التقسيم حطت فاصله من فوق فحصرا لما بيجيك اسم علم اسم خاص تحط فاصله سلطان احمد تا كدار شوفوا هون حتى إلى سلطان أحمد، عفوا هون شو حاطين تي زيادة، سلطان أحمد كادار يور يورم، 6 توب كاتش كاتش ستستمر يعني، yani. يعني yani هون رح أسطو اس الاجتماع بده يستمر من الساعة عشقد للساعة عشقد، شو بنقول؟ من كاشتان، ما هيك؟ شو كاشتان، بعدين شو بنحط هون؟ كاتشا كادار Toplantı kaçtan kaça kadar sürüyor? sürecek, setestemir. temir. akşam işim yok, yardım istiyor musun? Kal fil mesa le yujad ladayya amel. hel turid el musaada qasduhun lel mesa andi Hatta ila le yujad ladayya amel. Akşama kadar işim yok, yardım istiyor musun? Bedek musaade lel mesa ma andi şugul. Hek qasduhun. شندي يا تعالوا نأخذ جمل العلاقة علاقة شوي هون نعزز المعلومات لنفرض بدك تقول جملة مطفقتان دشارية كدار يريورم عم امشي من من المطبخ لبرا فشو بتقول مطفق بتحط طن دشارية طبعا هاي نعتبره محادثة دشارية كدار يريورم شوفوا أوكولدان أوكولدان أوكولا كدار كوش مثلا اركض من المدرسة إلى المدرسة بجوز في مدرستين من حتى إلى إذا بدي غير هون شو بتصير أف دان شو بكتب هون أف دا أف دان أكولا كدار كوش اركض من البيت من البيت للمدرسة اركض من البيت حتى والا إلى المدرسة أكولا دان اف كدار يريور أولا جام هلا هاي راح كون عم امشي من البيت حتى إلى المدرسة، وكلدان دان كذا جملة مختلفة، إذا قلت من اسطنبول إلى أنقرة أأتي بالطائرة، عم بيجي بالطيارة من اسطنبول لأنقرة بالطائرة، اسطنبول دان شوفوا اسطنبول شو قلنا قبل شوي، اسم هون إذا بيجي اسم خاص اسم علم تفصلهم عن بعضهم، من اسطنبول لأنقرة حتى إلى أنقرة، أنقرة يا، طبعاً هون شو نحن نسيانين. Cevbuni kadar kadar uçakla bit tayyara hey la fikat ölü ile fikat ölü la uçak ile uçakla hon nıhtısra nahna geliyorum. Peki eze bedi ol ana am biştigil min sa'a aşra hatta sa'i da'ş 10, saat ondan on bire kadar çalışıyorum ol mehek fe izan hey cümle keman إذا بدي نحن نذهب من القرية حتى إلى المدينة بالباص شو بنقول؟ يعني بالترجمة ممكن نقول من القرية للمدينة بس هون تكتب في اللغة التركية حتى إلى معلوماتكم يعني أصدقائي حتى إلى كيدان شهر كدار دول مش لا فإذا هكذا يعني بتترجم من من للعربي بس بتنكتب حتى إلى فإذا هكذا لنأخذ هون عشان ذكي بكالم بقلم سرول رجاء قال لننظر للإعلان هنا ولنجيب الأسئلة. يابانجصار için Türkçe kursu programı. نعیدو معي. يابانجلار için Türkçe kursu programı. يعني برنامج معهد اللغة التركية من أجل الأجانب. للأجانب. يابان جيلاريشن تركشا كورسو بروغرام program برنامج والكورس معهد تركشا اللغة التركية شو أنا برنامج المعهد معهد اللغة التركية للأجانب شندي قال بزار الثنين صل تلاتة تشارشامبال أربعة بارشامبال راح بيكون البرنامج شو صفر دوكز اوتوس يعني دوكز بوشك اونيتش يعني من الساعة تسعة ونص للساعة واحدة باشلانجج البدء يعني البدء في بيتيش وتاريخ الانتهاء تاريخ البدء والانتهاء صفر بير بنقول اون اكي يبدأ واحد عشرة في الفين واثناش ينتهي سلاسة واحد الفين عشر فإذا هكذا بصون باش ورو تاريه تعلموها الكلمة هاي آخر تاريخ التقديم باشورو يعني انك تقدم على شيء باشورو 26.09.2012 اونيكي يعني 26 9 2012 وايضا يوجد برنامج هنا جنال انجليز جا كورسو برنامج للغة الانجليزية جنال انجليز جا كورسو يعني برنامج عام للغة الانجليزية بزارتسي تارشنبا بارشامبا تنين اربعة خميس 13.30 36 يرميبير أوتوز و تسعة ونص المساء هون طبعا يرميبير كتب مو كتب دوكوز بوشوك باشلانغج في بيتيش تاري تاريخ البدء والانتهاء صفر دوكوز صفر يدي إكي بن أونيكي تسعة سبعة الفين واثناش صفر أوتش صفر دوكوز إكي بن أونيكي تلاتي تسعة الفين واثناش صن باشورو تاري هي الكلمة لا تنسوها هاي الجملة آخر تاريخ التقديم يعني صفر آلت صفر يدي إكي بن أونيكي إذا ستة سبعة 2012 سورة يوجد أيضا هنا هفتة إيشي أكشام UDC KPDC برنامج هفتة إيشي أكشام في يعني أثناء أيام الأسبوع هفتة إيشي أيام الأسبوع المساء قال UDC هذا امتحان توظيف للأتراك وال امتحان مثل التوفل أي امتحان لغة للأتراك هو برنامج التوظيف واللغة اه برنامج يعني اللغة يعني امتحانات طبعا. بزات سي شامبا بارشامبا ومذكور هون باشلانجوتش بيبيتش تاريخي مذكور هون صوم باشورو اخر و... آه... تاريخ التقديم ايضا مذكور هون. هلا لنشوف الاسئله اصدقائي شو قال هون؟ تركشا كورسوسات كاشتا باشلويور مدا مادة... متى يبدا المعهد التركي؟ كان شو؟ باشليور قال شو بنقول هون؟ شو بنقول هون؟ مكتوبة صغيرة لهيك عم أربعة شو بنقول صفر دوكوز أوتوز فكتبنا هون يعني دوكوز بوتشوك دوكوز أوتوز شو بنحط هون دوكوز أوتوز دا باشليور فيكم تختصروا تكتبوا صفر دوكوز أوتوز دا كلمتين بس بتحطوا دا هون وفيكن تكتبوا تركشا كورسو لأنه هون بتشيل هاي بتكتبها هون تركشا كورسو المعهد التركي شو كانت الساعة هون شوفوا 0930 دا باشليور شو بنكتب ساعة تسعة ونص يبدأ وفيك تكتب أيضا باشليور يعني جواب كامل أيضا قال UDC UDC سي سي كورسو ساعة كاشتان كاشا دوام يعني الامتحان هاد هون مو مهم انك تعرف المعاني المهم انك تنتبه على الساعات شوفوا مبينة اصلا UDC دي يعني بيقول من اي ساعة لأي ساعة بيبدأ kurs. UDS KPDS kursu saat kaçtan kaça? Min saat ad lesa ila saat kam? Min saat kam ila saat kam? Yastamir. E, kaça kadar? Kaça kadar? Şu olan saat 18.00'dan şu mektup 00 falan şu anna merul al lafız 0'dan bعدين 23.30'a kadar devam ediyor. İzen istemiyorum da saat Esselise mes'a'en hatta se e e semine ve nisf mes'a'en. Hangi günler genel İngilizce kursu var? Fi eyye iyyam e yüced iyyam. E e luga İngiliziye yani amma. İngiliziye amma yani. Meta e Ne yazıyor burada arkadaşlar? Saat 23.30'a kadar devam ediyor. Kal devam ediyor. Lissas ed yani ııı e يستمر عفوا هون هانجي جنلار جينا الانجليزي كل صور باي ايام يوجد عفوا نطينا فاي ايام يوجد الانجليزي ايام الانجليزي تدريس الانجليزي العام باي ايام شو كتب هون؟ تكتبوا الايام هون واخر شيء بتضيفوا جنلاري ايامه وفيك ما تضيف بازارتي ستشر شامبا, شامبا وفيك تضيف ايام اذا حطيت جنلاري هي تعريف الاي rahna hdi günleri akılda günleri ve sır tarihi on pazartesi çarşamba perşembe şimdi genel İngilizce kursu kaçtan kaça en nihai mi saat adla saat adı müynehon saat kem ile saat kem saat ee, burada 13 30 30'a kadar al İngilizce ilham saat adla saat adı müstahbir Nüktop 18.30'dan 21.30'a kadar devam ediyor. Kelime devam ediyor yani yesteber. Min es-sa'a s-sadisa hatta tesi'a ve nisf mesa'an. Hangi günler ÜDS, KPDC kursu var? Fi eyye iyyam yücedil ÜDS ve KPDS mevcudi hon. Pazartesi, çarşamba, perşembe. Ve ahir şey mındif günleri eydan. Zabedna. ÜDS, KPDS kursu saat kaçta? Hon se'el fi s-sa'a kem? ÜDS ve KPDC. Fe şu متى يبدأ ساعات كاشتا بيتيور طبعا ساعات كاشتا بيتيور متى ينتهي شوفوا قال شو كتبنا 18 هون 18:30 دان هون عفوا 18:30 هون 20:30 يبدا في الساعه السادسه وينتهي في الساعه الثامنه والنصف مساء فنكتب ساعات 23:30 دا بيتيور ايه ارك انتهى درسنا اليوم لا تنسوا تعيدوا المعلومات كاندنزي الله امانة اولون انتبهوا على حالكن وكونوا في امان الله ولا تنسوا تشاركوا بالقناة وتفعلوا الجرس وتدعمونا بالاشتراك بالقناة عشان نتفرغلكن اكتر مستقبليا ان شاء الله كونوا بامان الله اصدقائي